السلام عليكم. استكمالا للفيديوهات السابقة اللي متعلقة بلي méthodes de prévision des ventes. Aujourd'hui, on va entamer une nouvelle méthode, la méthode des moyennes mobiles centrées. Donc, la méthode des moyennes mobiles centrées, il consiste à calculer un ensemble des moyens sur des périodes différentes, d'accord? دونك غادي نشوفو في المثال السابق اللي شفناه يعني في الفيديوهات السابقة. في المثال غادي نحاولو نخدمو هاد لا ميثود ابليكيوها على هاد المثال هذا. دونك غادي ناخدو ان اكزامبل très rapidement pour expliquer comment on calcule هاد la moyenne mobile centrée. غير هو قبل ما ندوزو لو calcul des moyennes mobiles centrés, il faut constater هنايا اننا كنخدمو بلي زاني و لي زاني فيهم 4 تريمستر. دونك هنا مادام اننا عندنا دي دوني تريمستريال، دونك لا موين موبيل لا بلو كونفونابل هنايا سي لا موين موبيل دوردر 4 دوردر 4. دونك غادي ناخدو مثال باش نشرحو هاد لو كالكول هذا. دونك مثلا الا خدينا هاد لا دوني هادي، دونك هنايا او نيفو ديال 354 بغينا نحسبو لا موين موبيل كي كوريسبون لهاد 354. دونك لاحظوا معايا كيفاش كنحسبو هاد لا موين موبيل. دونك كناخدو دو فالور قبل من هاد 354، غادي نشوفو علاش دو فالور بالضبط 524 و 578، و كناخدو دو فالور ابخي 354 خليهما 636 و 532. ولكن الا جينا جمعنا هاد لي فالور غادي يكونوا عندنا 5 فالور، دونك on ne peut pas diviser par 4. لذلك هاد لا بروميير فالور و لا ديرنيير فالور كنافيكتيو لهم ان كويفيسيون ايغال ا 0.5، يعني كنضربوهم في 0.5. وبالتالي علاش كنضربو في 0.5؟ لان دابا الا جمعنا لي كويفيسيون ديالنا غنلقاو افيكتيفمون 4. وهذه هي لا ميثود دو كالكول ديال اون موين اريثميتيك بونديري. دونك هنا كان لي كويفيسيون الا جمعناهم، دونك هنا عندنا 0.5، هنا الكويفيسيون اللي مرتبط ب 378 هو 1، هنا 1، هنا 1، هنا 0.5. دونك عندنا 0.5 زائد 3 زائد 0.5 غادي تعطينا 4، وبالتالي لا سوم ديال لي كويفيسيون غادي تكون هي 4. ولاحظوا معايا ان 354 جايه في لو سونتر، من هنا جات التسميه ديال موين موبيل سونتري. دونك دائما، وبالتالي يعني الا حاولنا نطبقوا هذه المساله هذه على باقي لي فالور غادي تلاحظوا اننا ما غيمكنناش نحسبوا لا موين موبيل بالنسبه لا بروميير فالور. علاش؟ لان ما كاينينش قبل منها دي فالور، داكوغ. وكذلك ما يمكنناش نحسبوها بالنسبه لا دوزيام فالور اللي هي 378. علاش؟ لان كاينه قبل منها غير اون سول فالور، داكوغ. وبالتالي نفس الشيء غينطبق على هاد 434 و 724 حتى هما ما غنقدروش نحسبوا لهم لا موين موبيل. دونك اون فا باسي ديريكتومون ان فيشي اكسل بور كالكولي هاد لي موين موبيل. دونك غنجيو مباشره لهنايا بهاد لا سيلول هادي وغادي نطبقوا لا فورمول اللي شفنا دابا. دونك قلنا غناخدو، دونك غير قبل ما نديرو لو كالكول ديالنا سي ميو اننا نحطو القيمه ديال 0.5. دونك 0.5 في سيلول انديبوندونت هي 4. سميح اعتذر، غادي نحاول نحطوهم هنا بعد شي شويه. دونك 0.5 وهنا نحطو لا فالور 4، وغنحتاجوهم في لي كالكول ديالنا. دونك اوتوماتيكمون غنرجعو لهنايا للطابلو ديالنا، غنديرو هنايا ايغال. دونك كنختارو لا فالور الاولى 524، قلنا غنضربوها في 0.5، ولكن هاد 0.5 خصنا نفيكسيوها. دونك غنفيكسيوها بالاف 4 زائد، دونك 378 زائد 524 باردون 354 زائد 636 زائد 532، ولكن خصنا نضربوها كذلك في 0.5 ونفيكسيو بالاف 4. دونك
هذا المجموع كامل. دونك نسينا ما درناش الاقواس، نرجعو باش نديرو الاقواس. نديرو الاقواس باش نقسمو على 4. مقسومة على 4. كذلك هاد 4 نفيكسيوها في الاف 4. فوالا هكذا غتعطينا دونك 474. وهكذا غادي نحاولو نابليكيو هاد لا فورمول هادي على باقي لي سيلول الى حدود لا 14 سيلول. داكوغ. دونك هكذا غادي نكونو حسبنا هاد لي مويان موبيل دوردغ 4. باغ لا سويت كنطبقو نفس لا ديمارش اللي شفنا ديجا مع لا ميثود دي موندر كاري، سيتادير كنحسبو لو رابور ما بين لي فونت كونستاتي و هاد لي موين موبيل اللي كيعبروا لنا على لا طوندونس. كتلاحظوا ان هاد لي موين موبيل كيمشيو دون ان اوردر كرواسون، وان بيناتهم ما كاينش واحد الفرق كبير عكس هاد لي فالور اللي عندنا هنا في لي فونت كونستاتي. لذلك هاد لي موين موبيل يعني كيديروا لنا سكون ابل لو ليساج دو لا سيري statistique. دونك كيعطيونا ان ليساج، سيتادير ما كيبقاوش هادوك لي ديفيرونس انتر les trimestres ou les saisons. D'accord. Donc on peut ajouter هنايا هاد la colonne هادي اللي غنحسبو فيها le rapport ديالنا. donc le rapport entre كيف قلنا y اللي هي les ventes réelles و نقدروا نسميو y prime اللي كتعبر على لي مويان موبيل دوردر 4. دونك غنجيو لهنايا وغنحسبو لو بروميير رابور اللي غيكون عندنا. وغنديرو ايغال دونك 354 ديفيزي بار 474 ايغال. دونك غيعطينا لا فالور هادي، غادي نعموها على لي زوطر éléments. À partir من هاد les valeurs هادو on peut calculer la moyenne mobile qui correspond chaque trimestre. مثلا إلا خدينا التريمستر الأول، دونك هنا غادي نحاولو نحسبو لي كويفيسيون سيزونيي. باردون غادي نحسبوهم غير هنايا. calcul des coefficients saisonniers. Donc les coefficients saisonniers. Donc بالنسبة لينا في le premier trimestre T1. Voilà. Donc بالنسبة للبروميي تريمستر لاحظوا معايا في لا بروميير اني ما عندناش لا فالور ديال البروميي تريمستر، ولكن هنايا في لا دوزيام اني البروميي تريمستر هو هذا كي كوريسبون لا فالور هادي ديال السانكيام اللي عندها لو رون 5. دونك كنجيو لهنايا غنديرو لا موين. اون فا كالكولي اون فيت لا موين، باردون لا موين، سيتادير نفتحو قوس وغنختارو هاد لا سيلول هادي ديال اللي عندها في لو رون 5. دونك كتعبر على البروميير تريمستر. كذلك لا سيلول 9 دونك بلس هاد لا سيلول 9 و لا سيلول 13 بلس لا سيلول اللي عندها لو رون 13 اتادير دونك 13 effectivement 13. سدو القوس ونقسمو على 3. غتعطينا 1.11. دونك بالنسبة لهاد تي 2 دونك غادي ناخدو 6. غادي ناخدو لا سيلول هنايا بلس دونك لا سيلول 10. نتمنى ما نكونش. دونك لا سيلول 10 هي اللي كتعبر على لو دوزيام وي لا سيلول 10. وعندنا لا سيلول 14. دونك هادي دونك سدو القوس ديالنا ونقسمو كذلك على 3. بالنسبة لو تخوازيام تريمستر نفس لا ميثود نفس لا ديمارش. تخوازيام غادي تبدا من هنا
زائد دونك 7 بلس دونك ال 11 بلس ال 11 فوالا باردون. Et finalement غادي ناخدو دونك égal دونك le quatrième trimestre غادي ناخدو هاد لا فالور هادي quatrième plus huitième plus donc huitième plus هادي في 12 12 قسمو على 3. Voilà, هادو هما لي كويفيسيون سيزونيي relatifs à chaque trimestre و لو ريست ديال لا ديمارش راكو كتعرفوه ديجا من خلال اللي ما شافوش يرجع للفيديوهات السابقه ويشوف كيفاش كنكملوا لي بريفيزيون ديالنا. قدنا غير مساله وحده نشوفوا واش لا سوم ديال هاد لي زيليمون كتعطينا تقريبا اون فالور قريبه ل 4 دونك ايفيكتيفمون كيف كتلاحظوا هنايا كتعطينا 4.006 ايتترا دونك هنايا سي اون فالور يعني تري بروش دو 4. هكذا غنتوقفوا في هذا الحد هذا الى فيديو لاحق ان شاء الله. وما تنساوش تابوناو معنا وتبارطاجيو هاد لي فيديو باش تعمل فائده اكثر.